مرحبا بكم معنا مره اخرى. كما كتشوفوا معنا عندنا هنا الفول كيفاش كيسميوها رشيده؟ مدشش. الوالده قالت لي الفول مدشش. هنا الفول مدشش يعني راه دابا راه كاين البرد، بغينا نديرو البصاره وبغينا نشاركوها معاكم. غادي نغسلوه، ولكن غنغسلوه حتى مره، غير بغيت نبين لكم ونرجعوا معاكم. وهنايا غسلناه مزيان، ها هو دابا درناه في هاد الكاسرونه. ديروه فاش ما بغيتو، كاين اللي كيطيبوه حتى فاش هما في هذاك ديال الطين، اش كيسميوه؟ الحماس، كيجي واعر. دابا غادي نزيدو عليه الماء طايب. وهنا كما كتشوفوا معنا غادي نديرو الثومه والملحه والبزار فقط، ومن بعد غادي نضيفوا عليهم الزيت. غنحركوه ونخليوه بلاتي يطيب على خاطرو. الا خصاتو ميه نعاود نزيدوه حتى يطيب. بقاو معانا. هنايا مني كتغلى كنحيدو ديك الرغوه الفوقانيه، كنحاولوا نحيدوها كامله صافي. غير نحيدوه نخليوه دابا طيب على خاطرها. حتى الا انا رزت فيها شويه ديال الماء، حتى الا خصها الماء نزيدوها مازال. المهم كل شويه من بعد واحد نص ساعه ياك تقريبا، واحد نص ساعه، ونعاودو تاني نشوفوا واش خاصها طياب ولا بركه عليها. بقاو معنا. كتشوفوا معنا هنايا من بعد ما طابت راه تقريبا شي نص ساعه ياك تقريبا، واحد نص ساعه ديال الطياب. هي طابت مزيان. دابا غادي نزيدو عليها العطريه، سكينجبير والخرقوم عرق وزيت العود. خليكم معنا. دابا من بعد ما ضفنا العطريه غادي نضيفو زيت العود. غادي نخليوها تغلى شويه. كاين اللي كيبغي يطحنها وكاين اللي كيبغيها هكا كيخليها هكا، كل واحد والطريقه ديالو. انا طريقتي اصلا حتى في المقادير هي هذه اللي كندير ليا، كل واحد دابا والطريقه ديالو. كاين اللي كيبدا بزيت العود هو الاول. انا درت زيت ديال المائده في الاول وزيت العود درته حتى الاخر. غادي نضيفها شويه ديال الكمون دابا وصافي، وغادي نطحنها شويه في مولينكس من بعد ما تغلى. ها هو دابا ضفنا عليها الكمون ونخليوها تغلى، ومن بعد غادي ندوزوها في مولينكس. واللي ما متوفراش عنده مولينكس راه تقدر دوز حتى في هذيك ديال المطيشه، الماكينه اليدويه ديال المطيشه، في ديك الشبكه الرقيقه. ولكن واخا ما تكونش بحال المولينكس صراحه. خليكم معانا. هنا من بعد ما طابت غادي نديروها في بانيو باش تبرد. علاش؟ حيت ما نقدرش انا نديرها في مولينكس وهي سخونه، تولي مولينكس خاسره. اللهم نخليها شويه تبرد وهذيك الساعه ندوزها في مولينكس. انا غادي نديرها في مولينكس، غادي نطحنها. فقط للتذكير، ما عقلتش واش قلتها في الفيديو قبل ولا لا، راه بارده، خليتها تبردات على قبل اللي عنده شي مولينكس يحافظ عليها. المهم هي دابا صافي، هي طحنات صافي. هي دابا غادي نردوها شويه الكاسرونه تغلى واحد شويه صافي ونقدموها. بقاو معنا. وهنا كما كتشوفوا معنا من بعد ما وجدات لينا البصاره او البيصر كما كيقولوا الناس ديال الشمال، تحيه ليهم. دابا غادي نقدموها في الصحن ديال التقديم. وهاد المغرفه راه اش غنقول لكم، راه تحفه نادره، راه عندها اكثر من 20 عام. دابا غادي نصبوها في هاد الطبق ديال التقديم كما كتشوفوا. هنا غادي نضيفوا زيت العود غير شويه على حسب الذوق. اما هي اصلا منضاف ليها الزيت، كلها طايبه بالزيت وكويمين كمون البلدي. وبالصحه والراحه. وكنتمنى ديروا لنا لايك وتخليو لينا كومونتير زوين كما العاده. وشكرا بزاف لكم.
وان شاء الله يجيو فيديوهات جداد ونشاركوهم معاكم. وان شاء الله نتمنى لكم يا ربي كل التوفيق وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. شكرا بزاف لكم. وهذا راه البصاره اصلا دواء ديال البرد، حبيت نشاركها معكم، وشكرا بزاف ومع السلامه.